السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم مولاي أحباب، أتمنى يا رب تكونوا بخير. أهلا بكم أحمد صالح وبحكاية شغف، وبناء على رغبة العديد من حضراتكم يلي راسلوني على قناة عالمكم بتقديم القالب يلي من خلاله صممت تحريك الشعار أو الانترو في أغلب الفيديوهات اللي كنت دائما أنا أعتمده. خلونا نشغل الآن الانترو عشان نعرف عن إيش عم نتكلم. أعتقد الآن ذكرتوا معي القالب لتحريك الشعار بطريقة جدا جميلة، فاليوم راح أقدم لكم إن شاء الله وتعالى برابط مباشر وشرح مفصل عن كيفية تحريك الشعار بهذه الطريقة في برنامج أفتر إفكت. تكرما قبل ما نبدأ بهذا اللقاء ضغط مفتاح اللايك وترك التعليق وتعمل مشاركة لهذا الفيديو، وأيضا إذا كنت ضيف جديد على قناتنا بنتشرف فيك اضغط مفتاح الاشتراك وفعل مفتاح الجرس ليصلك بحكاية شغف كل جديد. أحباب القلب، لتحميل القالب راح تتوجه مباشرة إلى وصف هذا الفيديو، وأيضا بالتعليق المثبت راح تشوف عندك رابط للتحميل المباشر من ميديا فاير لتحميل القالب. بعد ما تحمل القالب راح تنقر باليمين وبتختار اكستراكت تو قالب تحريك الشعار في افتر افكت، فيتم انشاء مجلد بنفس العنوان بالضبط. منفوت على المجلد راح اشوف العديد من الملفات. طبعا الملف الافتر افكت هذا هو اللي من خلاله راح نشغل المشروع، وعندي بالفوتج ايضا الملفات، في عندي الاوديو، ايضا ملف الصوت كمان موجود ومتاح لكم ان شاء الله. راح انقر مرتين على الملف ليتم فتح برنامج الافتر افكت مباشرة واعطائك هذه الرسالة. بننقر على اوكي وننتظر بعض الوقت قبل ما يتم تحميل ملفات البروجكت او المشروع الى برنامج افتر افكت. بداية راح تشوف عندك بنافذة الماتريال والمواد موجود عندك مجلد يسمى يو تشينج. راح افتح السهم، راح اشوف في عندي اللوجو وفي عندي سلوغان، يعني في عندي اللوجو اللي هو الصورة، واذا حابب انك تضيف ايضا نص ممكن اضافة نص بهذا المكان. راح اجي الى اللوجو واعمل دبل كليك، يعني انقر مرتين، وبعد انقر باي مكان ما عندك مشكلة عشان تفتح عندك النافذة مثل ما انا شايفين بالضبط. طبعا اللوجو هذا الموجود ممكن انا اخفيه من هذا المكان. أخفيت اللوجو تمام. الآن راح أتوجه إلى المكان اللي أنا واضع فيه اللوجو الخاص فيني، وراح أحركه في برنامج الأفتر إفكت بهذا القالب. وطبعا اللوجو دائما يشترط أن يكون من صيغة الBNG وهو مفرغ شفاف بدون خلفية. بنقر مع السحب وبضيف اللوجو في نافذة الملفات، وبرجع بنقر مع السحب وبضيف اللوجو بالمكان المخصص لعرض اللوجو. أنقر على الزاوية، لاحظ معي اولا بنقر على الزاوية ومن ثم بضغط مفتاح الشيفت عشان افعل التناسب ما بين الطول والعرض. تمام. بضع اللوجو طبعا طريقة يكون مناسبة لك بهذا الشكل. بنرجع الى الكومبوزيشن الخاص او هو الكومبوزيشن الرئيسي. تمام. ولو شغلنا من البداية راح تشوف ان اللوجو تم تركيبه على القالب بطريقة جميلة وبسيطة جدا جدا. موضوع عندي السلوغان، إذا حابب أنك تضيف سلوغان فأنت بتنقر مرتين على هذا المكان عشان تبدأ، وبنقر طبعا بأي مكان ليفتح معي الكومبوزيشن بشكل كامل. بجي بكتب السلوغان مدرب تكنولوجيا معلومات، IT ترينر، بتكتب أي وصف خاص فيك. إذا حابب أنك تضيف السلوغان تنقر مرتين تمام، أو تعطي كنترول زائد أي إذا فقدت تحديد النص وبتكتب أي نص باللغة الإنجليزية. إذا حابب أنك تضيف النص باللغة العربية راح يكتب معك النص معكوس، فلذلك راح أترك أيضا رابط بصندوق الوصف عشان يعني هو عبارة عن محول وبيساعدك على الكتابة باللغة العربية في البرامج يلي ما بتدعم أو في القوالب يلي ما بتدعم باللغة العربية. فبتكتب النص المراد، وليكن على سبيل المثال مدرب تكنولوجيا معلومات. تمام. وبجي بنقل على تحويل ونسخ وبرجع إلى برنامج الأفتر إفكت وبعطي كنترول زائد في. راح نشوف النص انكتب معك بطريقة جميلة ولغة عربية رائعة.
برجع للأعلى وباخذ سهم التحديد سيلكشن تول، وبتحرك بالماوس سكرول أي دولاب الفأرة عشان النص يكبر معك وتعاينه بطريقة جميلة، وبنختار نوع خط. خلني اختار على سبيل المثال عندي هذا النوع جميل. إذا حبينا نغير لون النص أو لون الكتابة بنكر على سيت تو بلانك اجعله أسود، وبرجع بنكر على المربع مرة تانية بالجهة اليمينية وبختار أي لون أنا محتاجه. أنت تحتاج أي لون بإمكانك تغير الآن إلى أي لون، أنا راح أتركه باللون الأسود. برجع بالماوس سكرول عشان نشوف وضعه الطبيعي. خلني أرجع إلى الكومبوزيشن الرئيسي ونقرب يعني المؤشر إلى الأمام شوي عشان أشوف موضع السلوغان مقارنة مع النص، يعني وين راح يكون السلوغان وكيف راح يكون معنا اللوجو. طبعا احنا شايفين الآن أن اللوجو بحجم كبير، فبرجع إلى الكومبوزيشن الخاص باللوجو. تمام، شايفينه كبير فيبدو بالخطأ صارت معي. المهم بضغط على مفتاح الشيفت وبنكر مع السحب للداخل عشان أنا أصغر مساحة اللوجو. برجع إلى الكومبوزيشن الرئيسي وبنشوف اللوجو. الآن عندي السلوغان مثل ما أنا شايفين حجم كبير وصاير عندي إياه بتقاطع مع اللوجو، فأحتاج تحريكه لوين؟ للأسفل. فلذلك برجع إلى السلوغان مرة تانية وبنكر مع السحب للأسفل، وإذا حبيت تضغط على الزاوية ومع مفتاح الشيفت وتصغر من مساحة السلوغان وليكن عندي على سبيل المثال بهذا الشكل، وبنشوف معينة كيف رح يصير معنا، والوضع أعتقد أصبح ممتاز. الآن إذا حبيت أنك يعني تشغل معينة فما عندك مشكلة بالموضوع، بالتعاين على 100 مهلك. طبعا الصوت الآن على المشروع هو مركب وجاهز، مو مطلوب منك الآن أي شيء إطلاقا غير تصدير هذا العمل. لذلك ونحن موجودين بالكومبوزيشن الرئيسي رح نتوجه إلى قائمة الكومبوزيشن وبنرجع إلى Add to Render وأضغط عليه أو انقر على مفتاحي كنترول زائد M مباشرة ما عندك أي مشكلة. بالخيار الأول هو الأوتبوت موديل، راح أحدد الصيغة وبجي بختار كويك تايم ونضغط على مفتاح الأوكي. وأوتبوت تو يعني إلى أي مكان راح تحفظ في الملف. خلني أرجعه كمان إلى نفس المكان نحن كنا شغالين عليه اللي هو بالمستندات وأعطي سيف. لتسريع عملية الريندر شغل مفتاح الكابس لوك من الكيبورد وابدأ بالضغط على هذا المفتاح لحتى نبدأ أو يبدأ البرنامج بعمل الريندر وتخريج الملف ويصبح ملف جاهز للاستخدام. وبس اللي انتهيت انت راح تحصل على نفس الملف تماما. تحتاج طبعا برنامج كويك تايم لتشغيله. برنامج كويك تايم ممكن تحصل عليه من جوجل، من البرامج الشهيرة والمعروفة والمجانية. اكتب فقط في خانة البحث تحميل برنامج كويك تايم، هو مشغل وسائط فقط لا غير. طبعا بعد ما تحمله بتنكر مرتين وراح تشوف المشروع اشتغل معك بشكل نظامي 100%. اتمنى ان شاء الله اكون قدمت لحضراتكم الشيء الجميل والنافع، ولا يخفيكم كالمعتاد فتكرموا لا تنسوني من التفاعل والدعم. تجزوا عني كل خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.